السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أم هناء من قناة كل شيء في منزلي. ها هم مشترياتي بعد ما خرجنا أول خرجة لينا من حجر الصحي، خرجنا باش نشرو. ها واش شرينا، هذه هي شرينا هادو، خرجت انا وبناتي هما شراو معايا ثاني. شوفوا هذه روبة تاع حجاب رانيكات تاعها، هذو هما اللي شرينا. دوك تفرجوا كامل الخرجة اللي خرجناها ان شاء الله.